مساء الخير. آه، مرحبا بكم. يوميات منى. لأول مرة بنزل فيديو، وأتمنى إن كل حاجة هنزلها تعجبكم. المقص ده كان عندي ومن زمان جدا، وبصراحة حامي جدا وبحب أتعامل بيه، فاتكسر وبقيت زعلانة قوي مش عارفة اعمل ايه. فبصراحة بفكر كده وبقعد افكر اعمل ايه، وافكار بتجيلي كتير قوي. جبت المسدس الشمع ولزقته وسبته لما نشف خالص، وجبت المونيكير وقمت عاملاه بيه حواليه وسبته لما نشف خالص. وبصراحة كأنه لسه جديد، وبستعمله في كل حاجة، في القماش وفي الخضار وفي كل حاجة. لاني بعتز بالمقص ده جدا، فبصراحة استخسرت ارميه، وقلت فكرة حلوة وانزلها للناس، يعني ممكن يستفادوا منها بأي حاجة بيحتفظوا بيها، واي حاجة غالية عندهم مش عايزين يرموها. فبصراحة فكرة حلوة جدا، واتمنى ان هي تعجبكم، واتمنى ان انتوا تشجعوني. ولأول مرة بعمل قناة. وميرسي جدا لاستماعكم للفيديو بتاعي. ميرسي جدا جدا.